مساء الخير مشاهدينا، نرحب بكم دائما في الموعد الثقافي الذي يضم الفن والتراث الجزائري بمختلف طبوعه. اليوم موعد مع الأغنية العاصمية مع أحد شباب الجزائر من طراز عالمي، كاتب وملحن، كاتب كلمات أقول وملحن، هو الفنان حسين الصنامي. مساء الخير. مساء الخير اختي نسيمة. الله يسلمك، مرحبا بك، صحة رمضانك. الله يسلمك، صحة رمضانكم كامل كما كنتم. الله يسلمك. مال في تجوز رمضان لهنا في الجزائر ولا كامل كاع رمضان جوزوه هنا في الجزائر كامل رمضان فوالا. انا قلت هكذا لانه على بالي باللي انت مقيم بفرنسا، دونك شويه الغربه. رمضان تحب تقضيه هنا في الجزائر؟ رمضان ما تقضيش تاكلي شربه في الخارج ولا ما تاكليه هنا في الجزائر. صح، ما نقدرش البنه تاعها. بالفعل. حسين الصنامي، جديد تاعك انه نهار الخميس ان شاء الله لا نهار الجمعه. نهار الجمعه 19 جويلية عندك حفل بقاعه الموغار بعد غياب 15 سنه على الجمهور، يعني عن الساحه الفنيه. قبل ما نبدا نشكر السي بن تركي اللي دار لي هذه الدعوه هذه، على خاطرش اختي نسيمه حبيت نقول لك باللي هذا الغياب هدايا انا كنت نخدم بزاف في الخارج، على هذاك اللي ما استدير الجمهور ما شافنيش بزاف هنا في الجزائر، و جي با ايتي سوليسيتي par les administrations d'état تاع لا كولتور. دونك لا بروميير اوكازيون سي بن تركي قال لي اسكو vous pouvez vous produire le 19 juin. Donc j'ai accepté et je le remercie d'avoir pensé à moi, et il faut penser aussi à d'autres artistes qui sont à l'étranger. بالفعل. اذا الحفل تاع نهار الجمعه ان شاء الله راح يكون يضم اغاني اللي بدا بها حسين الصنامي، وراح يدير ثاني ربما اعاده اغاني تاع فنانين تاثرت ربما بهم في بدايتك. كاين عبد الرحمن عزيز الله يرحمه، عبد الرحمن عزيز، كاين بزاف، كاين سالم هلالي، كاين احمد وهبي الله يرحمه، كاين سلوى كنت جادور لي شانسون دو سلوى، نورا، تو الهاشمي قروابي، كل هاد les dinosaures تاع la chanson algérienne. Et surtout le compositeur الله يرحمه، l'auteur compositeur محبوب باتي الله يرحمه ويوسع عليه. صح. سي حسين الصنامي بدايتك كانت في 1980 يعني. نعم. الله يبارك قريب 32 سنه ولا يعني في العطاء الفني. راك متواجد بالخارج، فما هو يعني نشاطك؟ واش راك دير بالضبط يعني واش ندير شوف انا سوي سبيسياليزي دون لي سواري بريفي، نواسي بزاف لي سواري على l'étranger. دونك و دو طون ان طون يعني نجي لهنا، سادير كي نجي لهنا لالجي دي فوا اون مو سوليسيت، سادير دي جون كو جو كوني، دي فوا اون مو سوليسيت، ou des fois c'est-à-dire quand il y a rien du tout, donc je prends mon billet d'avion, je pars. والجديد يعني عندك جديد؟ كاين جديد عندي داير، يعني نوجد في ألبوم جديد، كاين اغاني قديمه عاودت لهم لي زارونجمون او غو دو جور، درتهم يعني جدد، وكاين اغاني جديده، كاين 8 اغاني قدم و8 اغاني جدد. من بعضهم سادير درت فيك لامان مع تشيليا، لبستي القفطان، ولي نوفيل شانسون اني جامي تريست فينيس، حيك مرمى، هذه حيك مرمى، هذه ما يخفاكش نسيم، على بالي بلي الوقت هوليك ضيق شويه. هذا تاع حيك مرمى تفكرت نهار اللي كنت صغير، باسكو انا مزيود في القصبه، كانت يما الله يرحمها كي يروحوا يهنيوا ولا يروحوا كاشعل يلبسوا توجور حيك مرمى. اظن نقول ماما حيك مرمى كانت تلبسوا يما عمتي وخالتي طالعين في دروج القصبه، شوف خويا ديك الشده البيضاء حومتي، شحال كنت نحب العنقه، نسمع صوته في الزنقه الشعبي ديالنا، ماما ديك التعليله محلى صوتها فضيله، عرس في سطحنا، ستادير جو اوماج اوسي الحاج محمد العنقه وفضيله الزيريه الله يرحمهم. السي حسين الصنامي، اصدق الكلمات هي اللي نكتبوها ونعيشوها. انت كاتب كلمات وانت اللي تلحن، وكتبت للعديد من الفنانين الجزائريين، واغاني اللي دارت نجاح كبير يعني هنا في الجزائر. اغاني اللي دارت نجاح كبير هي زينك هو اللي زين اللي عطاك الله، وجات لعندي في شلوغويمي. هاد لي شونسون عطيتهم لا بروميير فوا، عطيتهم لعزي وزرايس. عزي وزرايس، وجات لعندي في شلوغويمي، يعني درت انا لو بروميير، ستادير لو بروميير لو ريفران سي موا كي لي في، اي لي بار ستادير لي كوبلي دارهم محمد بوكنكن، ستادير بور ميت جوست لي بوندول الوغ، باسكو كاين بزاف مغنيين اللي يجوزوا في التلفازه ولا يجوزوا في لي سبيكتاك. جات لعندي في شلوغويمي، زين اللي عطاك الله، مثلوا ما نلقى واحد يقول لك من التراث، واحد يقول لك الوغ احنا مازلنا عايشين. سي حسين الصنامي، انت مقيم بفرنسا كما قلنا، يعني عايش شويه غربه، لكن تتبع جديد الساحه الفنيه هنا في الجزائر. نعم. كيفاش تقدر تقيمها، ولا كيفاش تقدر تشوفها وانت يعني من الغربه؟
واش تحبي نقول لك بون سوي با سور بلاس ماني سور بلاس مي يا ترو دو ميديوكريتي ما كاش تدير ما كاش وش يخص parce que le spectacle c'est son et lumière c'est pas un interrogatoire c'est pas des lumières blanches avec c'est son et lumière c'est les paillettes c'est les couleurs c'est l'orchestration c'est les tenues de scène c'est-à-dire ce qu'on est en train de voir de quoi Chanel Chauveau c'est pas pour critiquer c'est pas pour critiquer c'est-à-dire فنان كي يطلع sur scène لازم الكوستيم تاعو لازم لا كوافير تاعو لازم الحطه تاعو لازم الموسيقيين تاعو يلبسوا حطه parce que si on paye 300 dinars ولا 500 dinars ولا 100 dinars ولا 10 dinars il faut c'est-à-dire le public هذاك اعطيلو باش يشوف pendant 2 heures de spectacle ينحي كلش على خاطره c'est-à-dire le spectacle c'est la gomme de tous les soucis يجي يشوف pendant 2 heures ينحي الخدمه هذيك تاعو ينحي العيا ينحي المشاكل تاع الدار ينحي المشاكل يستمتع فوالا. البارح كان معنا سي عبد القادر شاعو كنا سالناه ربما الفنان المتكامل كيفاش يكون قال لازم يكون عنده صوت اضافه على الصوت لازم يكون عرض يعني متكامل على حسبك تقول حسين الصنامي. نعم ماشي غير محسوبه لازم يكون عنده صوت ما يكونش صدير بالفعل اما لي فومي يدير دي تروك لي ميوزيك انسترومونتال وخلاص. بالفعل سي حسين الصنامي ربما كلمه اخيره لجمهورك اللي حيلاقيك نهار الجمعه 19 جويلية على الساعه 10 على الساعة 10 والسبيكتاكل يبدا 10 دونك 15 سنة من الغياب عودة إلى الجمهور الجزائري إن شاء الله دونك إن شاء الله يكونوا نومبرو إن شاء الله يكونوا جو ليسبير. أنت ما حبيتش تفصح بزاف يعني tu voulais pas dévoiler le spectacle حيكونوا كثير من المفاجآت. C'est une surprise. Le spectacle ça va être une grande surprise c'est-à-dire c'est pour une première هنا en Algérie vraiment j'espère que le public sera nombreux ou ils vont pas être déçus voilà. Inch'Allah. Ils vont pas être déçus. C'est-à-dire اللي يشفى حسين الصلامي تاع بكري يتفكر في شبابه يتفكر كيفاش تعرف مع مرته باسكو كاين بزاف واحد قال لي دينيرمون في الايروبور قال لي حسين نحبك بزاف قلت له قال لي دوك نحكي قال لي مرتي عرفتها على جالك بيك انت بالكاسيته تاعك باسكو جيتي فان تاعك والمراه تاعي اللي تي ستادير لا فيونسي اللي تي فان قال لي دونك تلاقينا وولادي هم اللي كيحبوا لي شونسون تاعك c'est-à-dire une nouvelle génération maintenant une nouvelle génération où il y a pas longtemps في سيدي يحيى une fille de 18 ans j'ai été surpris جات لي قالت لي حسين الصنامي قلت لها نعم بنتي قالت لي كيفاش عرفتيني قالت لي نو باسكو مي بارون كانوا يسمعوك انت دونك اوتوماتيكمون اكيد بالفعل سي حسين الصنامي. اذا الموعد راح يكون يوم الجمعه على 10 بقاعه المغار. الان رايح تسمعنا ايضا اغاني يعني انا فونغو باش ندخلوا السبيكتاكل تاعك تاع نهار الجمعه. مشاهدينا قبل ما نروحوا الاغنيه اللي راح يختم بها الفنان حسين الصنامي نرجعوا لسهرة الأمس التي كانت بمسرح الهواء الطلق العادي فليسي والتي أحيتها الفرقة الفرنسية للراب الفرنسي أيام. نتابع التغطية مع سمية بولدروح. ولأول مرة في الجزائر أحيت فرقة أيام الفرنسية ليلة ساهرة على ركح مسرح الهواء الطلق العيدي فليسي. تضم الفرقة 4 فنانين من أكبر أعمدة الأغنية الراب الفرنسية. بداية مشوارهم كانت من مارسيليا لينالوا بعد ذلك شهرة عالمية. On a fêté nos 50 ans, on n'a pas fini de leur prouver notre existence. Algérie mon amour, Algérie pour toujours. Et j'ai pas fini de vous ramener du lourd en Algérie. Organisateurs de concerts, rappeurs, producteurs, éditeurs, les Arabes on sait tout faire. الحفل جلب جمهورا كبيرا تمثل أغلبه من شباب ذواق أتوا من كل منطقة والذين رددوا بدون انقطاع كلمات أشهر ما قدمت الفرقة. C'était super, c'était génial. Voilà, Ayam c'est un groupe mythique. C'était génial. Amina. Oui, c'était super, vraiment. C'est un rêve de gamin, ils ont réalisé un truc incroyable. J'ai grandi avec ces mecs, j'ai grandi avec cette musique. C'est un truc de malade ce qu'ils ont fait. Merci Brochingenvel, merci l'Algérie, merci Ayam. حفل أيام أعطى جوا مميزا لليالي رمضان. بهذا وصلنا إلى ختام الثقافية نيوز. مشاهدينا نترككم مع حسين الصنامي في هذه المقطوعة الموسيقية الجميلة. انتي يا شمسي وانتي يا نهار ما عرفتش الليل كيفاش داير
انت يا اللي نورتي الدار الابيض وتاكا يا جزاير، انتي يا شمسي وانتي يا نهار، ما عرفتش الليل كيفاش داير، ما عندي ما نخبي راهو شاهد ربي، غنيت عليك عليت الصوت، مازال في قلبي انتي هي حبي، ما نخطيك لو نعرف نموت. الابيض وتك يا العصيمة، مازالك عروسة بين العين، محلى هديك التبسيمة دوب كل العاشقين، اسمك زرق ما فيه سحاب، شمسك ضوت كل حومة، نمشي في طرقك ما نتعب، انت يا بابا ويما، ضوي يا جزاير بشمسك دفينا، شمسك يا جزاير غالية علينا، ضوي يا جزاير ومنا لحنينا، انت يا الزينة مثلك ما كان. هذه من كلماتي وتلحين توفيق زهوال، هذه الأغنية هذه.